السلام عليكم. كيبدا الفيلم ديالنا بميكا وسميتو الحقيقية سعيد، اللي دا منها غير السميه. ميكا كيمشي ديما للسوق باش يبيع الميكا، وكيضرب الطريق يوميا للسوق اللي مع الدخلة ديالو كيسبو واحد مول الكارو باش يحيد من قدامو. ديما هكا، وشي كيتعاون مع ميكا ويشري عنده، بزاف كيجريو عليه، ولكن ميكا لصقا كيبقى لاصق حتى كيشريو من عنده الميكا. شاف واحد الدري في la zone ديالو كيبيع الميكا، مشى قال ليه حيد من هنايا، زايد معاه في الهضره، هز حجره ميكا كان بغيت نطنو بها ويعلق الدري. شاف واحد الطير في السوق، سول على ثمنه، قال ليه مولاه سير راه غالي عليك. داك الدري مشى جاب صحابو، جاو عزلو ميكا، سلخوه مزيان وتحلفوا عليه ما يبقاش يجي لهنايا. ميكا تلاقى واحد الدري جيرانهم سامر على واحد الرموك كيمشي للخارج، وقال لميكا هذا راه غادي لمارساي غدا مع 10 الصباح غادي démarrer، وداك الدري ناوي يمشي فيه. رجع ميكا للدار، طل من الشرجم تلاقى البراني كيهضروا عليه، هو تشوفوا ماما هو يعلق، تبعاتو في الدرب، بدات كتعيط عليه وما يشدوه الدراري ديال الدرب. رجعوه دخل للدار، قالوا ليه هذا راه باق الطول وغادي يديك معاه تخدم، وكون راجل وما ديرش التصاره. قالوا ليه باللي راه ذكي وكيتعلم دغيا. قال ليه با ما تحشمش بينا، راه الفقيه ديال الدرب هو اللي صيفطو عندنا واختارك بين الدراري. ميكا والدي حالتهم ضعيفة بزاف وباه مريض وما كيقدرش يخدم وعنده خوتو صغار، هو اللي خصو يعاون والديه حيت هو الكبير وخوتو صغار وكيقراو. دبر عليهم با قدور ودار معاهم الشهرية، بدا يصيفطها ليهم كل شهر بسلامه بسلامه. ميكا شد الكار مع با قدور وما عرفش فين غادي حيت ما عمرو ركب الكار، الحاجة الوحيدة اللي ركب فيها هي الكارو. وصلوا بالليل وراه با قدور فين غادي ينعس، عطاه تليفون عظم، قال لي راه غدا غادي تبدا الخدمة، وقت ما صونا التليفون نوض الا ما نطيش غادي تاكل العصا. جبد ميكا في بلاصتو يرتاح. ناض في الصباح بدا ينقي في داك البيت اللي كان ناعس فيه، طلب من واحد الفتحة بان ليه بنادم كيلعب التنس في واحد النادي. خرج ميكا باش يبدا الخدمة ويعرف اش غادي يدير. تلاقى مع با قدور والحاج السليماني، هو يسول با قدور واش هذا هو الدري اللي غادي يعاونك؟ هو هذا مزيان ديه يخدم. ميكا بدا تينقي في واحد الجرده كاينه تما، جات حداه واحد التنيسه اللي بدا كيقلب عليها واحد كيليميني، وراه ميكا فين كاينه هو يدور فيه هذاك. قال ليه دخل سوق راسك وما تبقاش تهضر مع سيادك، انت غير موسخ وحضر عينيك وانا كنهضر معاك. وقال لي هذا الشيء بالفرنسي، وجاب با قدور كمل عليه، قال لي ما تبقاش تهضر مع هاد الدراري. ميكا ما جاوبش حيت ما فاهم والو، بقى غير ساكت. وبالليل بقى ميكا كيلعب بالكرة ديال التنس في ال chambre ديالو، هو يهرس الشرجم اللي كاين فيه في البلاصة لقى ليها الحل، هو يدير ليها واحد الكرتونه. في الصباح سخروه الدراري ولاد اللي لاباس عليهم يجيب لهم الكره من الشجرة، وقال لهم راه كيعيطوا عليا ميكا، وبداو كيضحكوا عليه ودخلوه لل terrain ديال التنس وبداو كيشيروا عليه وداروه بحال شي هدف وردوه ضحكه. تعصب ميكا هز واحد الكره شير بها جابها في عمر في عينيه، ما هو شيش دغيا كيتقصح وبدا كيطلب فيه ميكا باش يسمح ليه. هاد عمر هو ولد مول الشي الحاج السليماني. بالليل كلا ميكا اللي كياكل الطبل نهار العرس عند با قدور، وغادي يسد عليه في واحد البيت وغادي يخليه يبات تما. وكانت الشتا بزاف، هو يدخل عليه واحد الفريخ، شدو ميكا صيب ليه واحد القفص ودارو عنده في البيت، ولا كيصبح عليه كل صباح وتعاشر معاه حيت ميكا عزيزين عليه الطيور. جا عنده با قدور قال ليه راه باك تزاد عليه الحال ومات الله يرحمه، ومشى ميكا يحضر الجنازة ديال با ودفنو معاهم. شاف ماما داك الدري صاحبو اللي حرق في داك الرموك، كمشات لمو شي فلوس وما رضاش، هو يسولها على ولدها، قالت ليه راه خدام في واحد ال pâtisserie في فرنسا بالضبط في مارساي، وطلب منها l'adresse ديالو. رجع ميكا لل club وبانت ليه واحد ختنا سميتها صوفيا، وهي l'entraîneur جديد ديال الدراري اللي لاباس عليهم، وهي لاعبه محترفه في التنس ولعبات في بطولات عالمية. ميكا مخرج واحد الميكا ديال الزبل ويطيح منها واحد الراكيطه مهرسه، هزها مشى بريكولاها وبدا كيلعب بها ويتعلم يلعب التنس. شافتو صوفيا جات عنده سولاتو على سميتو، بدات كتوريه كيفاش يشد المضربه، وشافت فيه الذكاء والرغبة. نهار الاخر دخلاتو ال terrain وبدات كتوريه كيفاش يوقف ويضرب التنيسه، وخلاتو يلعب مع عمر السليماني. وفاش مشات بغات تقضي غرض خلاتهم بوحدهم، وبداو كيسبوه الدراري وكيقولوا ليه الكلب اللي كيجمع الكواري لاح الراكيطه وزادوا خلاوه بلا ما يقول حتى كلمة. كمل ديك الحقره في قلبه وجمع حوايجو وبغى يزيد يمشي يحرق عند صاحبو، شد l'adresse اللي عطاتو مو صاحبو وبغى يمشي يحرق عنده لفرنسا. تلاقى با قدور هز الصاكو قال لي فين غادي، حضر راسو ميكا وما جاوبش، هو يقول ليه با قدور راه كازا قلت السخط وما عندك فين تمشي وما تقدرش تزطط فيها. هو يدير البحر اللي ما عمرو مشى ليه ميكا، هو يغير الجو ميكا ودوز داك النهار فرحان اللي ما عمرو يتنسى ليه. وبالليل هما كيتعشاو قال ليه با باللي انا بديت الخدمة في هذا ال club منين كنت قدك، وباللي كان هو احسن club في الدار البيضاء، وكانوا كيجيو لي غير الناس من العقيل، وكنت كندبر على راسي نيت. وبنيت واحد الدويره في الوالديه. وغير بهاد الخدمة في الصباح مشى عند صوفيا قال لها نغسل لك طوموبيل، وهي تدبر عليه مزيان. وبدا كيلاحظ كيفاش صوفيا كتلعب وكتعلم الدراري التنس، وبدا كيقلدها بالعصا ديال الشطابه، وبدات كتعجبو الرياضة ديال التنس. فاش كيسالي الخدمة كيمشي يتريني مع الحيط ويقلد داكشي اللي شاف، ويمشي عند صوفيا قال لها باش تعاوني يتعلم يلعب التنس، قالت لي ما عنديش الوقت ليك، وبدا كيطلب فيها وهي تعطيه l'emploi ديال النهار ديالها، وبصح كان عامر وما عندهاش الوقت. وهو يقول لها بلي نترينيو في الصباح بكري قبل ما تبداي l'emploi ديالك، وقدر يشدها ووافقات وبدات معاه وشافتو باللي كاين ودغيا كيتعلم ودهشرها بالمستوى ديالو داكشي لاش وصل، ودغيا كيتعلم وشافو با قدور ولا غير هاز ديك الراكيطه وكيدور، وقال لي باللي انت هنا ماشي باش تضرب التنس، انت هنا باش تضرب الكرفي. غدا فاق ميكا ابو نور معاه خارج، وقف ليه با قدور في الباب، ما نطق حتى كلمة ويرجع للبيت ديالو. وخرج با قدور عند صوفيا قال لها ميكا ما غاديش يمشي معاك، وبلي خاصها تفرق عليه وتخليه يقابل خدمته. قالت ليه ديروا بلاصة ولدك وراه يقدر يوصل لداكشي اللي ما قدرتيش توصل ليه انت، وبدا نفس هادو اللي خدام عندهم ماشي يبقى خدام عندهم حياته كاملة. وقدرت تقنعو وخلاه يمشي ويتريني ويتعلم وداتو ال centre sportif، وبدات معاه نهار على نهار كتفاجئ بالتقدم السريع ديال ميكا. كان لاعب ماتش معاها وهي تقطع ليه السبرديله وقال لها راه هادشي اللي عندي، شرات ليه حطه جديدة وعطاتها ليه، وهي تقيدو في واحد ال test ديال الدراري الصغار اللي غادي يكون حاضر فيها رئيس الفيدرالية ديال التنس اللي عرفاتو بميكا اللي كيبان لينا جات معاه اللبسه، هو راه beau gosse ولكن فقير. قبل ما يدخل الماتش اللي عنده بداو كيتنمروا عليه الدراري، وواحد من دوك البعاك المكلمنين انت غير كلب وغادي تبقى كلب واخا تلبس لي لبستي، ما قدرش يصبر ميكا هو يديرو تحته، وبدا كيضرب فيه ويبرد فيه كاع دوك الغديد ديالو، هو يزيد وخلاه. من بعد ما هرس داك كيليميني نيفو، مشى عند با قدور شد عنده داكشي اللي كيتسالو، دار صاكو فوق كتافو وهو يبدا يتسالى في الدروبه ديال كازا، وقرر ما يرجعش للدار حيت حشم بمو وما بغاش يواجهها. ومشى للمرسى وبغى يحرق، شافو واحد ال sécurité قال لي ما عندك منين دوز هنايا، راه كاملو كاميرات، الا بغيتي تحرك اجي نوريك واحد خونا كيحرك الدراري. هو يدي عند هذا اللي كيقول ليه الرئيس، هو يقول ليه الا بغيتي نديك خاصك تجيب 2 المليون، قال لي ميكا بزاف، قال لي مشاو كثار وبالطليب وبالمزاوكه، وقت ما دبرتي على الرزق اجي باش تمشي. ميكا دخل لواحد ال conteneur فرش كارطونه هو يجبد عليه يصبح ويفتح، مشى للفروجات وبدا كيمسح الزاج ديال الطوموبيلات، ولكن حتى واحد ما خلاه يمسح ليه. شاف واحد كيبيع كلينيكس بدا كيبيعو حتى هو، شدو الجوع شد نص خبزه دار فيها فرماجه وجالس تياكل، ويشوف الدراري غاديين للمدرسة. الحاجة اللي ضراتو في خاطرو بزاف، بالليل دورو شي دراري محسوبين على بوزبال وداو ليه ديالو وسلخوه وخلاوه على حليل لا رحيل. دارت بيه الدنيا وما عرف فين يمشي، هو يرجع عند با قدور اللي بقى فيه بزاف وداه للحمام دوش ليه ودبر عليه، وعرف منو فين غادي يقدر يلقى صوفيا وقصدها اللي فرحات بزاف ملي شافتو. قالت ليه باللي كانت كتقلب عليه، داتو لواحد البلاصة فين يبدا ينعس، وداتو يضرب كينطاكي حدا البحر، وقالت ليه راه خاصك تريني حيت باقا سميتك في البطولة وراه قريبه تبدا. قال ليها انا ما بغيتش باقي نلعب التنس، بغيت نحرق وخاصني 2 المليون باش نحرق، واش ممكن تعطيها ليا وغادي نردها لك ملي نوصل تما. وهي تعصب عليه ولاحت لي واحد المكانة وقالت لي ها هي هادي راه تقدر تديك وتجيب، وهي تمشي وخلاتو. ما عطلاش ميكا هزاه هو يمشي عند الرئيس اللي غادي بيه باش يركبوا في شي conteneur ويصيفطوا لفرنسا. نرجعوا عند صوفيا اللي تنادم مع الحال بديك الطريقة اللي تعاملات بها مع ميكا، ورجعت باش تقنع ميكا يبقى ويكمل ال tournoi اللي لقاتو غبر. قبل ما يطلع ميكا في ال conteneur اللي داه ليها الرئيس، بدا كيفكر في ديك الهضرة اللي قالت ليه صوفيا باللي طاقت فيه وعطاتو الوقت والحب اكثر من دوك الدراري اللي كانوا كيخلصوها، وهو يدير عامرة في خاوية للرئيس اللي طاحوا ريوقو على ديك المكانة. ورجع ميكا لل club اللي لقى ال tournoi باديه اللي كان الماتش الاول فيه عمر ولد السليماني اللي ما قدرش يجي بسبب النيف المهرس ديالو، وبدلوه بميكا اللي كان واجد في اخر لحظة اللي كاينه سميتو هو في ديك البطولة. زرب عليه هذاك الدري اللي مكونطري وكان تيلعب ومتمكن 3 ديال الكواري 4-0. دابا ميكا مازال مدهشر وكاع الجمهور كيشجع داك الدري الاخر وكيضحكوا عليه، وهي تبان ليه صوفيا دخلات تفرج وشيرات وهو يتحفز، والماتش سخن والجمهور بدا كيستمتع وقدر يجيب التعادل ميكا. ولات النتيجة دابا 40-40، بقات كره الاخرى وكانت واحد المنافسة قوية وميكا ما تصرتش كيما جات كيرجعها، ولكن قدر يغلبوا هذاك اخر كره. وكنشوفوا ميكا هنا ناس على ظهرو عيا بزاف وكلشي تعاطف معاه، راه غير بنص خبزه فيها فرماجه وكينعس برا وقدر يوصل لهذا ال niveau. هذا هو الجزء الاول من فيلم ميكا. شكر خاص للكاتب ومقدم هذا الفيديو اللي هو انا.